الخطوات: أول حاجة إزالة الشوائب وأي مواد عضوية وأي معيقات على الحوائط من بنا، مسامير، كنات، خشب، أي حاجة بنخليها وبننضف الحيطة. لو في أي مواد عضوية أو أي حاجة عليها بننضفها. بعد كده النجارة: لو أنا هركب حلق قبل عملية الياسة أو قبل عملية المحارة هدخل النجار. طبعا الصح ان انا بنزل بتاع المحارة يعمل بؤج على اساس ان بتاع النجارة يمشي يعرف سمك المحارة الحقيقي ويمشي عليه على اساس ما يظهرليش بروز زي اللي بيحصل هنا كده. واجي اركب بالبر اللي هو الاطار اللي حوالين الباب تلاقيه شكله مشوه او يبقى صعب بالنسبة لي. لكن ده ما بيحصلش في المواقع، فبالتالي بتاع المحارة ما بينزلش، والنجار بيحدد سمك للمحارة معين مثلا وليكن 2 سنتي او بياخد نفس اللي خده السباك. ممكن يحصل مشكلة بالنسبة لعرض الحلق لو عندي مشاكل في الشقة من ناحية الميول. طيب الافضل ان انا اعمل الحلق قبل الياسة اللي هو قبل المحارة ولا اثناء عملية التشطيب؟ في عندي وجهتين نظر. اولا لو الحلق بتاعي حديد كده كده لازم اركبه قبل عملية الياسة. الباب لما بيجي بيتركب بكنات في الحيطة، بكسر في الحيطة وبركبه بكنات. مثلا دي الحيطة بتاعتي بيجي يكسر في الطوب وبيركب كنات. طبعا مش كل النجارين بتشتغل بالمسطرة، هو بيكسر ممكن يكسر جزء هنا جزء هنا مش عارفة ايه، بيرقع في الباب فالدنيا ممكن ما تظبطش معاه. فالحلق بتاعي لو حديد كده كده بركبه قبل الياس، انما لو خشب فالمشهور حاليا او اللي بقوا متجهين ليه ان الحلق بتاعي يتركب قبل الوش النهائي من التشطيب، يتركب بمسامير وحقن فوم. بالنسبة لي في مميزات للحوار ده. رقم 1 ان هتجنب حكاية ان سمك المحارة بتاعي يبقى ازيد من عرض الحلق بتاعي او ازيد من السمك اللي خده النجار بتاعي. رقم 2 ممكن الراجل بيمحر يحركوا حلق الباب يخرجوه عن الوزنة بتاعته فيحصل معاه مشكلة لما اجي اركب الباب. تالت حاجة ان ممكن وهما بيمحروا يجي عليه بقع كتير، اجي افنش الباب بتاعي البقع تفضل ظاهرة معايا. بالنسبة لي بقى لو انا ركبت حلق جاهز الوش الاخير الحلق بتاعي بيجي متفنش عند النجار او سواء جايبه جاهز، وبيركبوا الحلق بمسامير وبالفوم. بيعمل حقن فوم، المادة بتاعة الفوم بتكون في أنبوبة كده وبيحقنوا حوالين الحلق، وبعدين بيركب البر بتاعه. طبعا بعمله قبل الوش الأخير عشان لو في حاجات لسه النقاش ممكن يلقطها ويظبط حوالين الحلق وبعدين يفنش الفينش بتاعه، وأمن عشان الباب بتاعي ما يبص من الصنايعية في الراحة وفي الجاية. فبالنسبة لي بيبقى أفضل. قلت الحديد كده كده بركبه قبل الياسة علشان طبعا الحديد لازم يكون ثابت في الحيطة كويس. لو أنا مثلا عندي باب فيلا قررت إن أنا أعمله حديد أو باب عمارة أو أيا كان. كده بنيجي لمرحلة البنية التحتية. بجهز الحاجات اللي هتدفن في الحيطة والأرض من سباكة وكهرباء وتكييفات وصوت وكاميرات وحريق، والتمديدات اللي في الأرض بتتسحب بعد الياسة. ده معناه ايه؟ ان مثلا انا خلاص بكسرت لمخارج الكهرباء بتاعتي والسباكة، واجي للكهرباء في اسلاك مصدر اضاءتها ممكن تكون جاي او المصدر بتاعي يكون جاي من السقف وماشي على الحيطة، فبالتالي ده بشد اسلاك الكهرباء بتاعته قبل عملية الطرطشة والكلام ده. اما لو التأسيسات بتاعتي ماشية في الارضية فبسيبها من غير سلوك وبعدين بشدها بعدين، بحيث لو حصل اي انسداد ولا حاجة بالنسبة لي سهل ان انا اتأقلم معاه. نيجي مرحلة سلك الشبك. طبعا المرحلتين دولت والمراحل اللي بعد كده بتختلف حسب ظروف كل موقع، ولكن خلينا نمشي بالترتيب المنطقي وبعد كده نقول ظروف كل موقع. بعد كده بجيب سلك الشبك بتاعي. سلك الشبك ده
بحطه بين التقاء أي طوب مع خرسانة، عشان الطوب بيكون ليه خصائص معينة وعوامل تمدد مختلفة وعوامل انكماش، وكذلك الخرسانة. فلما بحط سلك الشبك بيقويلي المكان ده بحيث ان التمدد بتاعي ما يجريش قوي مني فيبقى يظهر لي شروخ على الحوائط بعد كده. فبضيفه في التقاء اي خرسانة مع طوب، وده في منه نوعين، الفايبر جلاس والحديد المجلفن بطلاء كهربي منع الصدى. ده الحديد المجلفن وده الفايبر. طيب ده الحديد المجلفن بيتركب بمسامير وورد بشكل لولبي او شكل زجزاج، والمسافة ما بين كل مسمارين لا تقل عن 20 سنتي. بالنسبة للفايبر جلاس بحط طبقة مونة وبعدين فوق منها السلك وبعدين بغطيه بمونة. طبعا برش الحيطة قبل الخطوة دي. عرض الشبك لا يقل عن 15 ل10 سنتي وممكن يوصل ل20. طبعا مرفوض عندي الوصل في سلك الشبك، يعني مثلا لو انا عندي هنا مثلا التقاء كاميرا مع حيطة، سلك الشبك يفضل ماشي بنفس الطول بدون وصلات على الحيطة، والسلك الشبك يبقى محطوط بحيث يبقى فيه جزء منه على الكاميرا والجزء التاني على الطوب بحيث ان هو يبقى في النص بالظبط. وكذلك مفيش اي وصلات عند الاعمدة ولا وصلات عند، مثلا احنا بنحط سلك شبك على تقفيلات الكهرباء، لما بقفل على الكهرباء بحط سلك شبك. طبعا سلك الشبك لو الحيطة مثلا مكسر فيها كتير وطلعت مثلا اكتر من 20 سنتي معملش وصل، محطش جزء هنا وبعدين جزء هنا او ارقع، لازم ان السلك يبقى كله قطعة واحدة. طيب الفرق بينهم ايه؟ الفرق يعني كل واحد بيفضل حاجة عن التانية، ولكن السلك المجلفن ده بقى بيبقى مضروب وفيه غش بالتالي فبيصدي وبيحصل له مشاكل فيما بعد. اما ده فبيتفادى المشكلة دي، ولكن ده محتاج ان هو يتثبت بالطريقة الصح، والحيطة تترش مية وبعدين يتركب بمونة ويتحط عليه مونة تاني وبالتالي هيبقى قوي ومش هيطلع. انما لو اتعمل بطريقة غلط يبقى زي قلته. بالنسبة لغلق كل الفتحات في أعمال البناء والناتجة عن أعمال التأسيس ووضع حماية على علب الكهرباء، يعني بقفل أي حاجة عندي، أي وحدات أي حفر كهرباء أو أي عندي فتحات في الطوب من البناء أو أي حاجة بقفلها، وأحط في علب الكهرباء حاجات سواء هغطيها بغطا مخصوص بيجي مع العلبة أو بغطاها بشكاير أسمنت. وبعد كده برش الحيطة لإزالة الأتربة وضمان إنه الحيطة مترطبة كويس وإن هي شربت، علشان لما أجي في مرحلة الطرطشة الحيطة ما تشفطش المية من المونة، فبالتالي ما تمسكش في الحيطة، وبالتالي الطرطشة مش هتقوم بمهمتها الفعلية اللي هي زيادة قوة التماسك بين اللياسة وبين الحيطة. بعد كده الطرطشة هدفها التخشين وزيادة تماسك اللياسة في الحائط بتخانة لا تقل عن نص سنتي، بتبدأ من 2 ملي لحد نص سنتي. الكمية بتاعتي 450 كيلوغرام أسمنت ل1 متر مكعب رمل، يعني 9 شكاير أسمنت لمتر مكعب رمل. طيب الحتة دي أو الخطوات ديت طبعا ده التدريب طبعا الخطوات ديت بالترتيب ده مش آية لكل موقع، كل موقع بيختلف عن التاني. بمعنى أنا مثلا محتاج البقج في حاجات معينة، فبالتالي مش هقفل عليها قبل مرحلة الطرطش وهطرطش واسيبها مفتوحة. يعني الكهرباء مش هقفل عليها وبعدين اطرطش، لا ده انا بسيبها مفتوحة واطرطش
بطرطش حواليها واسيبها مفتوحة. وفي ناس السلك الشبك بتحطه قبل عملية الطرطشة، قبل ما طرطش خالص، وفي ناس بتحطه بعد ما طرطش بحيث ان هو يكون متغطي بالطرطشة خالص ويكون متماسك مع الحيطة ويبقوا كتلة واحدة. طيب ايه الأحسن؟ الأحسن ان انا احط سلك الشبك قبل عملية الطرطشة علشان اشوف كويس واستلم الالتقاءات ما بين الخرسانة والطوب واقدر اميز واستلمها بشكل كويس، لان طبعا عملية الطرطشة الصحيحة ما بتبينش الطوب من الخرسانة، فمقدرش افرق بينهم. الافضل سلك الشبك قبل ولا بعد؟ السبب بالنسبة لي ان انا اركب السلك الشبك بتاعي قبل عملية الطرطشة، بحيث ان انا اكون مأمنة ومستلمة كويس كل الالتقاءات مع الخرسانة والطوب، عشان المفروض ان الياسة الصح ما بتبينيش الخرسانة من الطوب، بتبقى الحيطة كلها مغمورة ومفيش اي حرامية، وده الياسة الصح او الطرطشة الصح، ان انا ما اشوفش اي حرامية واجي امشي ايدي على الطرطشة كده احسها بتخربش ومدببة. بفضل سلك قبل عملية الطرطشة. في ناس بتحطها بعد الطرطشة ومع علب الكهرباء، يعني مثلا انا سبت علب طرطشت سبت علب الكهرباء، بعد ما اعمل البقك بتاعتي، طبعا البقك دي اللي بتجيب لي السمك الحقيقي للمحارة والمستوى الحقيقي للحيطة، فبظبط علب الكهرباء بتاعتي على البقك. بعد ما اعمل البقك بشد خيط واظبط مستوى العلب بتاعي عشان لما اجي اعمل وش الكهرباء بتاعي يبقى ايه الدنيا مظبطه معايا. وكمان السباكه لو دفنه هحتاج معايا البقك ومستوى المحاره الحقيقي عشان اظبط الدنيا معايا. طيب انا خلاص طرطشت وسبت الكهرباء مفتوحه. بعد ما اخلص وظبطت الدنيا بتاعتي بقوم مطرطشة في أماكن المفتوحة بالنسبة للكهرباء وكذلك بالنسبة للسباكة، وأحط طبقة مونة زي المونة اللي هعبي بيها بالنسبة للياسة أو للمحارة، وبرش مية. بعدين بحط سلك الشبك بتاعي وبعدين أغطيه بالمونة كويس جدا، وبعدين أقوم مشرحة المونة بتاعتي أو أخشنها بحيث مثلا ان طبقة الياسة تقوم ماسكة فيها ومعشقة. قفلت على كل الفتحات بتاعتي، وفي حاجة اسمها شنيشة دي بتتفتح اثناء عملية الاكسات وده نتكلم عنها، بقفلها برضه. يبقى انا طرطشت، بعد ما طرطشت سواء قفلت على العلب او هستنى على تقفيل العلب لما اعمل البقك، بعد كده برش الحيطة من 3 ل5 ايام علشان اضمن ان الحيطة بتاعتي مترطبة كويس قبل عملية الياسة والدنيا معايا تمام. طبعا ده مش بيحصل في نسبة كبيرة من المواقع، ولكن الصح ان ده يتعمل. عمل بقك بعد ما طرطش بعمل بقك. البقك ده عبارة عن قطع اسمنت توضع على مسافات معينة وهي المتحكم في سمك المحارة وضبط استواء ورأسية الحائط.